يقول: يا العيشت قلبي بألم، يا ما تصون العشرة، ما اريدك ترجع الفضل، بس على الاقل لا تنكره. جايوفي مو قلة عقل، بس انا شغلات الدغش ما عندي بيها فيها خبرة. خبرة. ما يصير كل ساعة انصدم وابدي ويا روحي من الصفر ما بين فترة وفترة. فترة، وكل ما قلت هذا سند يفشل لمن اختبره. الله. أنا قبل كنت انقهر من تبقى ناس شوية. وهسه؟ بس هسه تفكيري اختلف. راحة البال من انعزل وانساها للحنية. الله. واسراري خليهن الي، هاي مهمة ها. اسراري خليهن الي. ما خلي اي واحد بعد يعرف الصاير بيه. ان شاء الله ما بيك بس الخير. وخلصت اللحظة الصعبة كافي، وبعد حتى الوفي ما اريد اطب بقلبه. قلبه. واللي يحاول يقترب اضحك له بس ما قربه، وكل من حكى بظهري وطعن سلمته هو. وربه. الله لا يسامحه. هاي عكس الوفاء، هاي عكس الوفاء.